انتوا اثنين كمان وضعكم يعني مو احسن مني. خلينا نبلش. هلا احمد عم يظبط لي وضعي على اساس ما بعرف. استنى استنى نبلش باحمد. احمد هيك هيك مزبط وضعه. هلا خليكم من احمد، انا بدي اياكم انتوا اول شيء. استنى نأمن عليك، نأمن عليك. الاولوية للاكبر مو للاصغر. طيب تعال كومباني. العمر مجرد رقم، العمر مجرد رقم. كومباني. الاولوية للاكبر اخوي. انا لازم امن عليكم اول شيء. لا لا، انا الكومبارس. انت مين كومبارس؟ انت مكمبرس انت. مو راس راس راس. بدنا نأمن عليك انك تهدى شوي بعدين نبلش. راس الحربة انت. نظامي striker. خلينا خلينا نشوف مثلا بدك، والله شوف هاي مناسبة كثير كثير لخالد عن جد، انا من عندي عم بقول لك. يلا عن جد. hi ميرا. hi احمد، hi. كيفك، شو الاخبار؟ هلا ميرا، زمان عنك. ايه ولا شايف؟ شوفوا احمد يا الله. طمنيني عنك، شو الاخبار؟ بعدك بدبي؟ ايه. لا شايفك استقريتي خلص، عجبك الوضع؟ لا خلص طلعت من مصر انا. إيه، بحب اعرفك على اليكس، من سوريا مقيم بتركيا، وخالد كمان من سوريا مقيم بالمانيا. ايه اهلا وسهلا والله، على راسي. وانت من وين ميرا؟ انت من وين؟ هلا والله. من سوريا ومقيمة بدبي. والله والنعم. والنعم والله. السوريين والله ما في منهم السوريين. الله يسعدك. من وين من سوريا؟ الله يسلمك. حلب. حلب، حلو. حبايب كبير. صح خالد، انت شو برجك؟ انا الصيني ولا العادي؟ لا العادي. العادي التنين والصيني الميزان. ما شاء الله عليك. شلون انت هيك صارت معك؟ ما فهمت يعني. انا بستنى، بالعكس بالعكس. خالد حسيتك تلبكت، ليش؟ انا لا ماني متلبك. لا ما شو؟ ما بعرف. اصلي ايه ال double ال double. ما بعرف والله، هيك حسيتك. لا انا غلطان احمد؟ انا هيك حاسه، ما بعرف شو. لا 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 اموري سبحان الله. تمام لوز. ثواني قد ايه عم ان شاء الله خالد اخي. شو عايشه ميرا وين؟ شو عايشه ميرا وين؟ عم بقول لك تلبك، عم بقول لك تلبك. شو عمرك؟ شو عمري؟ كم سو؟ انت شو عمرك؟ بقول لك بعدين انا. انا قد ايه؟ انا عمري اليكس عمري. شو؟ لا يا لا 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 مونتاج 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 مونتاج. لا قصدي اليكس بيحكي عمري، مو اليكس عمري. اليكس اليكس عمري، اليكس الا عمري قصدي يعني. هو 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 عمره 26. هو عمره 26. انت قد ايه عمرك ميرا؟ تذكريني والله نسيت. no مونتاج مونتاج بلا. ميرا من الاخير، ميرا من الاخير، نحن حابين حابين حبيبي تقال شوي وزن، استنى شوي استنى. المحروس خالد موافق ولا لا؟ شو؟ ها؟ حابين نطلب ايدك. عم بقول لك، عم بقول لك عم ندور على ايدك، وينها؟ ورجيني. خلاص انت. وريني وين ايدك. من الاخير ليك ميرا، خليني احكي لك، انا بتعرفي انا دائما جريء وبحب احكي بالوجه، صح؟ ايه احكي. تعبني. عم ندور على عروس لخالد، ليش؟ امه الله يطول له بعمرها الله يسلمك حبيبي. فقلت انه انا بما اني اخوه الصغير انا بدور له. شوفي انا بقول لك كنا طالعين جولة انا وامي وحكمتني ما اتجوز، فانا خلص تعبت. مين اللي حكمك تتجوز بس؟ استنى. احمد حكمني. احمد. شو؟ no مونتاج مونتاج بلا. يا اخي الدنيا اسمه نصيب عادي، خذي وعطي. طيب اسمه نصيب عادي، اسمه ونصيب، رح نوقع بالحب. رح نوقع بالحب. انا بالقص. انا في الكمين. يا اسطى شاشة thank you. ميرا من الاخر انت شو برجك؟ استني شو برجك؟ اذا قلت لك برجي حتعملي block هلا. ليش؟ ليش؟ عن في برج زيادة ما بنعرفه يعني؟ شو برجك؟ جوزاء. احلى برج جواك. شوفي الجوزاء كم شخصية عندك أنت؟ ثنتين. ثنتين، اه بتعام يعني سهلين. حسب الموقف. حلو حلو. يعني يا اخي انت الرجال بالعلاقة، انت رجال، انت لازم تحدد الموقف، وهذا الشيء كله برجع لمواقفك ولتصرفاتك انت، فاذا كنت مليح بتكون مليحة معه. عرفت؟ شو هي؟ شو بس ثواني، اسف على استني المقاطعة. استني. مليح. مليح ولا منيح؟ منيح منيح، انا لساني بعض عليها وقت ما بتعرفني. ايه حلبي. طيب احكي لا ميرا، لا، ميرا، لا، احكي لنا عن استنى، استنى، أنا شخصياتك. حلبية. شخصياتي السلبية ولا الإيجابية؟ استنى شوي بس، أحمد قال أنت حلبي. احكي لنا عن الطرفين يعني. ايه انا حلبي، انا حلبي. أيوة أنا حلبية. حتى انا حلبي، كلنا إيه، طيب حلبية. حتى انا حلبي كمان. عندك هذا من الفردوس، عندك هذا من أرلع. انا من القلعة. من القلعة هيك. من القلعة. من القلعة، من القلعة يا مولا من الله. الكلاس. هو لانه عايش، هو عايش ما طول حياته تكبسوا. باوروبا ولا هيك بيحكي، لا بيحكي لهجه بيضاء، ما طلع عليه. احلى ليلة، احلى ناس، احلى ليلة، احلى. يلا خالد. شو؟ bro شبك، خذ وعطي. شو شبك؟ شو عم بسألها، عم بسألها، احكي لك سألني شخصياتك، سألني ما عم عن تحكي. شخصياتي. شخصياتي يلا والله احكي عن سألتها. احكي السلبية، شبك. بعصب، أنا بعصب، بعصب كثير والله. ليش؟ كثير عصبية أنا. عصبت والله. ليش عم تعصبي؟ ايش بك؟ في احلى من والله بعصب. الروقان؟ والله ما في احلى من الروقان، نروق. ال comment وينكم حبايب قلبي؟ هذا لا comment ليش شو؟ حسب، استنوا شوي بنحكي حديث خاص لو سمحتوا. إيه. حسب الشخص اللي قدامي. حلو، والشخصية الثانية هي عصبية والثانية؟ رايقة، هادية، رومانسية، حبابة، لطيفة، ظريفة. طيب بدي اسالك سؤال حلو. ميرا. طيب. طيب فيني اسالك سؤال؟ ايه شو؟ وين بتشوفي حالك بعد 5 سنين؟ والله ما بعرف. تقريبا تقريبا. ما بعرف، ما عندي جواب، no comment. انه شو يعني بيعرف؟ شلون no بجوز comment؟ اموت بكره، انا شو بيعرفني؟ هلا الموت، اي فينا من الموت، هلا الموت اسمه ونصيب، هذا كله مقدر على الناس وين يعني. بشوف حالي؟ ايه مكاني مثل ما انا. مثل ما انت. احمد خالد، انت وين بتشوف حالك بعد 5 سنين؟ انا والله بشوف حالي يعني ببيتي. حلو. لا الله والله حليف. هلا قول والله 3 مرات، قول والله 3 مرات. والله 3 مرات. والله 3 مرات. طيب هلا ايه انت نرجع انت موضوعنا. اليكس، وين بتشوف حالك بعد 5 سنين؟ انا بشوف حالي بعد 5 سنين مع فريدة، مع فريدة. مع فريدة. بشوف حالي مع فريدة والله. مين فريدة؟ مين فريدة؟ Thank you. جد. في شي 5 6 فريدات صرنا شايفين، بس اليوم انا شفت شي 6 فريدات. والله انا مالي خبر، والله لك أنا مالي ريحة خبر. لك تعرفني خويي احمد، تعرفني انا مالي بهيك شغلات ابدا. بعرفك انت تبع اولاد. الله لا يوفقك. ايه لهيك طلع معك بالقص انا. لك لك بدي أأثر عليك. قصف قصف رباعي. والله ولعت، والله انه ممتاز ممتاز. على شو على شو لهيك طلع معك؟ ناطرني افتل عليك اخوي شبك. بحبك لو بتموتي. ايه اسأله اسأله شو برو. اخي ايفوني شكونا عنه. طيب هلا نرجع لموضوعنا الاساسي اللي نحن جايين كرماله. انت استنى بتعرف اسأله سؤال، خالد؟ استنى بس اسأله سؤال. وصفي لي ال date المثالي تبعك. date المثالي؟ ايه البيت؟ ال date، ال date. ها ال date يا عمري الاجنبي انت. بصراحة بصراحة اللقاء الاول. ايش بدي اقول لك؟ ايش بدي اقول لك؟ مبدئيا ما عندي ex ات انا، فما عشت date وما date، هاي السوالف. شو عشتي؟ خالد عز الطلب. ما عندي ex ات انا. انا علق، استنى علقت، انا ما شفت علق. انت من اول، يعني من اول ما ولدتي لحد الان ما حبيتي؟ ما عندي ex ات انا، لا ابدا ابدا. ياسر تحييك، thank you. كيف هيك اقنعيني. طب عادي يعني عن جد. استنى، ما عرفنا قديش عمرك بالاول مشان اعرف اذا مثلا قد ايه عمرك؟ قد ايه بتحط لي عمر؟ هات لنشوف. 21، 23، 27. والله 27؟ والله ما شاء الله. وانت خالد؟ انا 29. وحش ولاك افهمني. والله 29. عاشو عاشو. الله يجمع لحد ان شاء الله. 27 سنة ولا مرة هيك حبيتي بالغلط؟ ولا بالغلط، ولا حتى كرشتي على شيء ممثل؟ لا كرشت اكيد، okay، بس انه حب حب لا. طيب ما كتبتي مع حدا؟ ما شو؟ انه احمد قصدي انا يعني وياك حس... انه ما انخطبتي او ما كذا هيك. ايه لا لا. ايه احمد انا وياك حس حالي، حس حالنا يا ريتنا حشرة، يا ريتنا عن حشرة. جد، عن جد يا ريتنا حشرة. والله ما بصير هيك. طب ليش مستغربين انتم؟ الموضوع عادي يعني، مو ضروري لا والله لا كفو هي عليك. الفكرة يعني مو انه مستغربين، انه يعني نحن أيوة بهذا والله. الزمان بشكل عام انه بطلنا نشوف هذا الشيء عن ابدا جد. يعني. عن جد هو لهيك انصدمنا. يمكن انا ما لقيت الحدا المناسب، فيمكن مشان هيك عادي. طيب شو الحدا المناسب بالنسبة لك؟ اول حرف بلش منه خالد. وثاني حرف؟ وثاني حرف لحظة شوي، شو كنيتك ولا؟ شحرور. ثاني حرف شحرور صح؟ اي نعم. هاي احمد، كيفك؟ شو اخبارك؟ تمام الحمد لله، انت كيفك؟ رواق سبا؟ رواق سبا. رواق والله. طيب والله فريدة مين؟ فريد. سبت ما عندها صحيح، ما في اخبار عن فريد عندها بالمرة، معناتها فريد ما اجى لسه. أبداً. طيب انت خالد السؤال لك. السؤال اللي شو مواصفات انت خالد، شو مواصفات فتاة احلامك؟ يعني انت شو بتشوف الفتاة المثالية بنظرك؟ المثالية، المثالية تكون غنية. بس انت ما بتعرف غنية. لكن اتركوني، استنى. طب استنى، انا بشرح لكم عن خالد، انا بشرح لكم، بده اياها تكون غنية وهو يحبل عنا، ما في غير هيك اخوي. استنى طيب استنى انت، خليني اكمل لك. احمل حبلوك الله يخليك، ما حتطلع مع شيفيلا؟ ما جربك. ما حتطلع مع، ما حتطلع مع شيفيلا عندي خلص. انا بخاف من الصراصير. استنى خليني اكمل طيب. تفضل، اسف اسف. خلص بطلت. لا لا والله اسف. اكمل لك. لا والله. شوف بتكون غنية، غنية باخلاقها. انت ما بتخليني اكمل، ما بتخليني اكمل. ليش ليش متسرعين انتم؟ شوي شوي. نيتي حلبية مو بايدي. جد نيتك تكون غنية باخلاقها، غنية بجمالها، غنية بكل شيء، يعني هيك غنية الاوصاف. هي مو غنية مال.